بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في حلقة جديدة على قناة المعلم. سنتطرق في حلقة اليوم إلى موضوع جميل جدا، وهو كيفية الترويج إلى منشوراتك وفيديوهاتك الموجودة على اليوتيوب، وسنروج لها بكل الطرق التي أعرفها. سأعطي لكم كل الطرق التي أعرفها في عالم الترويج إلى فيديوهات وزيادة المشاهدات. تتبعوني. أول شيء ندخل إلى أول رابط، وهو هذا Added Me Fast، وهذا يساعدك على تبادل المشاهدات وتبادل الإعجابات كل ما تريد. هذا اضغط على Added Seat Page، هو يساعد على زيادة المشاهدات في الفيسبوك، الإعجابات، تويتر، كل مواقع التواصل الاجتماعي ستجدها هنا. إذا أردت لايك فيسبوك، شير، فولو انستغرام، لايك في انستغرام، تويتر، يوتيوب. إذا أردت سبسكرايب، لايك، هو كل شيء. كل ما كان لديك النقاط هنا كثير، كلما زدت عدد الإعجابات وعدد اللايكات التي تريد أنت. كيف نزيد هذه؟ أول شيء سنتعلم كيف نزيد عدد النقاط. نذهب إلى الويب سايت ونتركها، ثم يحسب هنا 17 16. أتركها كما هي. لما تنتهي ستأتي بواحدة أخرى، وكل ما تذهب واحدة تعطيك نقاط هنا. أتركها كما هي وأرجع إلى هنا، ثم سأريكم طريقة أخرى مثلا اضغط على فيسبوك لايك. لا، سأريكم الأسهل. تتبع الخطوات التالية. سأريكم يوتيوب، مشاهدة اليوتيوب. اضغط على مشاهدة اليوتيوب. كل ما تشاهد فيديو لشخص آخر انظر لقد زاد من هذا، يعني ثم يحسب مرة أخرى. يعني كل ما شاهدت فيديوهات اضغط هنا، سيتم حساب لك نقاط. انظر 5. لما تصل إلى 30 سيحسب لك زيادة نقاط هنا، ويقول لك 9 نقط. المهم توجد، إذا ضغطت لايك يزيد لك النقاط. إذا ضغطت. كيف تروج إلى الموقع الخاص بك؟ هذا أتركه يمشي كما هو. 1، ثم يعيد من الأول مرة أخرى. هنا سوف نضغط سينتهي، ثم يقول لك هنا اضغط على سبميت، أعدل الصورة المقلوبة، ثم اضغط على سبميت. هنا حدث مشكل هنا. المهم كما هكذا يزيد لك. وقال لك أنا ما أظن لم تقم بمشاهدة الفيديو. أنت أترك الصفحة كما هي لكي يزيد لك هنا النقاط. يعني هذه أول شيء. كيف تروج تضع الموقع الخاص بك؟ أذهب إلى ماي سيت الذي تريد أن تزيد له عدد المشاهدات أو عدد اللايكات أو عدد، يعني كل ما تريد ستجده. فيسبوك، يوتيوب، كما تريد. اضغط Added Seat Page بس، ثم اضغط هنا اختار. مثلا نختار إذا أردت زيادة مشاهدة يوتيوب تجي
اكتب هنا أي عنوان، ثم اكتب هنا عنوان أوريب للفيديو الذي تريد أن نشاهده أو القناة الخاصة بك، عنوان أوريل أو الإيدي خاص بالفيديو، ثم أضغط سيف. هنا من الأحسن أن تضع 2، ثم أضغط سيف. أنا قمت بالتسجيل بقناة خاصة بي، اضغط سيقوم باحتساب لك مشاهدة أي شيء تريد. سنذهب إلى ثانية إلى كيورد 2، هذا الموقع ثانيا الربح، يقوم بجلب لك الكلمات المفتاحية التي تضعها في سيأتي لك بكل الكلمات المفتاحية تضعها هنا. اضغط على تعديل الفيديو، هاي ربح من الانترنت، ربح من اليوتيوب، ربح من الانترنت، ربح السريع، ربح من فيسبوك. سيأتي لك بكل الكلمات المفتاحية الخاصة بالربح. ثم اضغط هنا مثلا كوبي آل كلها واذهب هنا ضعها في الوصف هنا، ثم هنا اختار الكلمات الجيدة 10 أو 11 كلمة. هو يقبل أقصى حد يقبل 30 كلمة على ما أظن. وهذه هي هذا هو مفتاح زيادة المشاهدة في اليوتيوب. هذه الخانة وضع 30 كلمة رائعة كما نقول جيدة. قم بنسخها من هنا الكلمة الجيدة وضعها هنا، ثم انسخها هنا. يمكنك ضع 100 أو 200، ثم اضغط على حفظ. هذه الطريقة الثانية. ثم الطريقة الثالثة هي تعدل على داخل الفيديو الخاص بك، كما هنا تاريخ التسجيل اضغط عن اليوم. مثلا هنا اكتب المكان، كما أنا سأكتب الجزائر، ثم اضغط على بحث، ثم مثلا تحسينات، تعليقات توضيحية، قمت بوضع الجزائر، اضغط على حفظ. مثلا التعليقات التوضيحية اكتب تعليق جذاب، مثلا اكتب اشترك في القناة لكي تساعدني على هنا. اضغط على إضافة التعليق، ثم فقرة تفسيرية أو ملاحظة أو عنوان أو مقطع فيديو أو تصميم. مقطع فيديو بارز لا علينا، ضع كما تريد. هنا اضغط هنا فقرة تفسيرية واكتب هنا ساعدني أصل إلى 1000 مشترك فقط، كتبت أنا هنا. ثم البطاقات هذه أيضا خاصية رائعة. هنا قم إضافة بطاقة لكي يخرج لك في الفيديو الخاص بك هنا فيديوهات أخرى، مثلا إنشاء فيديو آخر، ضع مثلا هذا، ثم إنشاء. عندما يشاهد الفيديو انظر سيخرج هنا ورانا فيديو آخر يشاهد، مثلا إنشاء استطلاع رأي، هل أعجبك هذا الفيديو؟ نعم أو لا، ثم إنشاء، سيخرج استطلاع رأي أيضا. كل هذه. سنذهب إلى موقع آخر، مثلا هذا إنشاء حملة إعلانية على الفيسبوك، أضغط هنا إنشاء مجموعة إعلانات، إنشاء إعلان، ثم الشروع في العمل. تسمحكم تدفق الإنترنت ثقيل جدا، لا علينا. نذهب مثلا إلى مواقع التواصل الاجتماعي، نقوم بوضع الفيديوهات الخاصة بنا مواقع التواصل الاجتماعي، نقوم بمثلا فيسبوك نضع الفيديو الخاص بنا، نكتب رابط الذهاب إلى القناة مع الفيديو والشرح في تويتر، في الجيميل،
في جوجل بلاس، نضع فيديوهات الخاصة بنا في كل مواقع التواصل الاجتماعي. هكذا نضمن أكبر قدر من المشاهدة لقناتنا. بقيت حاجة أخيرة سأريها لكم وهي جميلة جدا. قلت لكم سأريكم كل ما أعرف، لن أخفي عنكم أي شيء. هذه ستقوم كما قلت لك إنشاء حملة إعلانية، ستجد الرابط أسفل الفيديو. ثم ضعنا كما صورة خاصة بالقناة خاصة بك، العنوان، عنوان موقع، رابط الموقع، كل شيء سيدخل إليه مباشرة. نعم هنا لما تدخل إلى الفيديو، لما تضع فيديو اذهب إلى الفيديوهات الخاصة التي تشبه الفيديو، وتجد هنا ملخص مباراة تشيلي والأرجنتين مثلا. كما هنا ملخص مباراة الأرجنتين وتشيلي، اضغط عليه ثم تأتي هنا اضغط زر الفأرة ثم أعرض لمصدر الصفحة، ستخرج لك هذه. اضغط على كنترول اف ثم اكتب كي وورد نفسها، ثم اضغط كرة من أرتورو فيدال، هنا كي وورد، ثم قم بنسخ هذه الكرة الأولى. دائما أحسن مسددين في اللقطة. قم بنسخ هذه ووضعها في هذه. اسمعوا بالله هذا الصوت. قم بنسخ هذه، نسخ كي وورد. اذهب إلى 5 فيديوهات أو 6 تشبه الفيديو الخاص بك وقم بنفس الطريقة. ثم اذهب إلى هنا معلومات الإعدادات، ثم ضعها هنا، انظر، ضعها هنا ثم اضغط على حفظ. ولهذا الحد نصل إلى نهاية حلقة اليوم. لا تنسى الاشتراك في القناة وضغط لايك وزيارة الموقع الخاص بنا، مدونة خاصة بقناة المعلم، وضغط لايك على صفحة الفيسبوك. كل هذا يدعمني لكي أعطي المزيد إن شاء الله. إلى حلقة أخرى، أستودعكم الله، سلام.